أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما شاء الله ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا ما شاء الله. اللهم زد فرح. وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا ما شاء الله. يا كيومك. وكفى بالله حسيبا. وكان أمر الله قدرا مقدورا. للذين يبلغون رسالات الله ويخشونه يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله. كلام الله سبحان الله. وكفى بالله حسيبا. وكفى
بارك الله في عمرك. ولكن رسول الله وخاتم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله ما شاء الله. ما رشيد. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى
بارك الله في صوتك. ما شاء الله. اللهم زد فزد. تحيتهم يوم يلقونه سلام. ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. سبحان الله. माशाअल्लाह भाई दाद भी दे भाई दाद भी दे تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. سبحان الله. شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى شاهدا ومبشرا
माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बारक अल्लाह, बारक अल्लाह। माशाअल्लाह। وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن من الله فضلا كبيرا. ما شاء الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على سبحان الله. بارك الله. وكفى بالله وكيلا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على وكفى بالله وكيلا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس والليل إذا يغشى والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها
والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها صدق الله العظيم.